توا جسم العريس طبعا هيكون إعادة للشغل في الصف من الصف الأول للصف ال11 في العروس. يعني هنبدأ بسلسلتين، بعدين 6 غرز حشو وهكذا. البداية غرزة حشو الأولى، غرزة حشو الثانية، نمشي للغرزة الثانية الأولى هندير فيها 6 غرز حشو، 1 2 3 4 5 6. السطر اللي بعدها غرزتين حشو في الكل، نحط هنا 1 ونحط على طول الماركر في نفس الغرزة غرزتين حشو، واللي بعدها غرزتين حشو، هننتهي ب6 هننتهي ب12. السطر اللي بعده اللي هو السطر الثالث هيكون غرزتين حشو في أول غرزة، بعدين غرزة حشو، غرزتين حشو، غرزة حشو، وهكذا. 1 2 اللي بعده غرزة حشو، غرزتين حشو، غرزة حشو، غرزتين حشو، وبعدين هنا 1. السطر اللي بعد السطر الرابع هيكون غرزتين حشو في أول واحدة، هدي غرزة، حط الماركر في نفس الغرزة هيكون في غرزة ثانية 1، اللي بعدها غرزة واحدة، واللي بعدها غرزة واحدة، بعدين غرزتين حشو، غرزة، غرزة، 2، وهكذا لآخر الصف. غرزة وفي اللي بعدها أيضا غرزة. السطر الخامس هنا هنكون انتهينا ب18 غرزة حشو. السطر الخامس والسابع، خامس والسادس والسابع اللي هو 3 صفوف هيكونوا 24، مش هنغيروا فيهم شي. ستة 7 8 10. كملي. وهنا هيكون آسفة هيكون انتهينا في السطر اللي بعده ب24 غرزة. السطر اللي بعده هيكون طبعا زي ما قلنا كلها غرزة حشو واحدة في الكل. هذا أول سطر، ديري سطرين تانيات وغرزتين حشو، وهتكون ناهية ب24 غرزة حشو. هنجيكوا في نهاية السطر السابع، السطر ال12 والسطر السابع. السطر الثامن هيكون غرزتين حشو في أول واحدة، غرزة حشو، نحط الماركر، نكمل غرزة حشو واحدة ثانية في نفس الغرزة، بعدين 3 غرز حشو عادية، 1 2 3، بعد الثالثة غرزتين حشو، 1 2 غرزة حشو، بعدين غرزة حشو،
واللي بعدها غرزة حشو، بعدين غرزتين حشو في كده نكون انتهيت من السطر التاسع والعاشر والحداشر يكونوا غرز حشو عادية. نبدأ معاكم ونجيكم في آخر السطر هيكونوا غرز حشو عادية، يعني 30 غرزة. واحد، نحط الغرزة الماركر، بعدين واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، لآخر السطر التاسع وعاشر وحداشر بهذه الطريقة. اوكي، أنا كده انتهيت من السطر الحداش. السطر اللي بعد اللي هو ال12 هيكون أيضا بنفس الطريقة غرز حشو عادية، مفيش أي زيادة أو أي نقصان، ولكن اللون هو اللي هيختلف. فهنقص الخيط ونستعمل الخيط الأسود. نمشي للغرزة اللي قبلها نفتحها، يكون كده 2، ناخد الخيط الأسود نلفه على الإبرة ونطلعه هكذا. اوكي، نيجي هنا من الخلف ناخد الخيط الأبيض والخيط الأسود نربطهم. وبعدين هذول هيكونوا للداخل. زي ما اتفقنا السطر ال12 مفيش أي زيادة أو أي نقصان، يكون غرز حشو عادية. هذي أول غرزة، نحط إيش؟ نحط الماركر، 2، 3، 4، 5، 6، 7، وهكذا لآخر السطر. آخر غرزة نلف الخيط نطلع الإبرة. السطر اللي بعد اللي هو السطر ال13 هيكون غرزة حشو في أول 14 وحدة. ندخل الإبرة، وهذا 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14. اوكي، 14 غرزة. ال15 وال16 هيكونوا غرزتين حشو، 1، 2، واللي بعدها أيضا غرزتين حشو، 1، 2، وهكذا هننتهي ب14 غرزة حشو، 1، 2، 3، 4. في نهاية هذا الرو هيكون عندنا 32 غرزة حشو. اوكي، نجيكم في آخر الصف. السطر ال15 هيكون 16 غرزة حشو في البداية، وبعدين بعدين غرزتين حشو في ال17 وال18. نشيل الماركر، 1، نحط الماركر في الغرزة الأولى، 3، 4، 5، 6، 7، 9، 10،
11 12 13 14 15 16. فهنا في 16 الغرزتين اللي بعدهم هيكونوا غرزتين حشو، 1 2 اللي بعده غرزتين حشو، 1 2 ونكمل غرزة حشو واحدة لآخر الصف، 4 5 وهكذا. كده أكون انتهيت من الصف 15 وتكون معانا 36 غرزة حشو. اللي بعدها السطر اللي بعد السطر 16 هندير 16 غرزة حشو في أول واحدة، في أول 16 غرزة حشو يعني في نفس الطريقة، 1 2 3 16. الأربع غرز اللي بعدهم 1 2 3 4 هندير لهم سكيب ونمشي على طول الخامسة، 1 2 3 4 5 ندير فيها غرزة حشو عادية، واللي بعده غرزة حشو، واللي بعده غرزة حشو، واللي بعده لنهاية الصف. هنجيكم في نهاية الصف 16. أنا كده انتهيت من السطر 16. فنقلب الشغل. هما هنا كاتبين نركب العيون وهكذا، فأنا العيون هنخليهم آخر شي، ولكن هنحشي القطن، باقي القطن هنحشيه في النهاية. هذا الشكل هيبين الجسم أكثر نظامًا في الشغل يعني. السطر اللي بعده اللي هو السطر 17 هيكون تناقص. نشيل الماركر، أول غرزتين تناقص، 1 2 تناقص. اللي بعده طبعا نحط الماركر، وبعدين غرزتين حشو عاديات، غرزة حشو، غرزة حشو، 2 تناقص، وهكذا لآخر الصف، غرزة حشو، غرزة حشو، تناقص، غرزة حشو، غرزة حشو، تناقص. اللي بعده تناقص. هنجيكم في نهاية هذا الصف، طبعا هنا زي ما في نهاية هذا الصف. أنا هنا انتهيت من هذا الصف وحشيت القطن، طبعا زي ما قلنا قلبنا على هنيك. السطر اللي بعده هيكون تناقص، طبعا اوريدي احنا بدينا في التناقص. أنا كده انتهيت من السطر 17. السطر اللي بعده غرزتين تناقص في أول واحدة، تناقص، نحط الخيط، نحط الماركر، وفي اللي بعده غرزة حشو، بعدين غرزتين تناقص، غرزة حشو، غرزتين تناقص، غرزة حشو، 2 تناقص. كده انتهيت من السطر 18. السطر 19 كله هيكون غرزتين حشو، كله هيكون تناقص، الأول والثاني تناقص، ونحط الماركر بين الأول والثاني، تناقص، أول ثاني تناقص، تناقص، واللي بعدها آخر واحدة تناقص.
طبعا نحنا اوريدي قلبين الشغل، فالسطرين هذين هيكون فيهن ايش، هنحشو الباقي القطع. اوكي، السطر اللي بعده كله هيكون تناقص، هننتهي ب4، 1 2 تناقص، 1 2 تناقص، 1 2 تناقص، آخر واحدة 1 2 تناقص. هنمشي للغرزة الرابعة، نسيب الثالثة ونسيب الرابعة، قصدي نمشي الغرزة الثالثة وندير منزلقة ونقص الخيط. ونبدأ في الجناح للعريس، هنلف الخيط نطلع 3 سلاسل، 1 2 3. في الغرزة الثالثة هندير 6 غرز نصف عمود، 1 2 3 4 5 6. السطر اللي بعده هيكون غرزتين حشو، غرزتين نصف عمود في كل واحدة، يعني هننتهي ب12 غرزة عمود بلف نصف عمود، 1 2 3 12 وننهيها بمنزلقة. كذا يكون هذا الجناح الأول انتهينا منه. ندير نفس الشي واحد تاني باللون الأسود بنفس الطريقة. الجناح الأول والثاني للعريس والوردة هنديره باللون الرصاصي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. نمشي للغرزة الأولى اللي هي الأولى من هنا وندير إيش منزلقة، 4 سلاسل. السطر اللي بعده 1 2 3 4 ومنزلقة. اللي بعده 1 2 3 4 نمشي للنصف منزلقة، 1 2 3 4 في النصف منزلقة، وآخر واحدة 1 2 3 4 ومنزلقة في المنتصف. اوكي، نقطع الخيط كده. هذه تكون أول وردة. المنقار هنديره 2،
أول شي نبدأ سلسلة البداية، هنديرو 3 سلاسل، 1 2 3. في أول وحدة في تاني وحدة هنديرو غرزة حشو، بعدين غرزة نصف عمود بلفة، وفي آخر وحدة أيضا غرزة عمود، نصف عمود، بعدين غرزة حشو. كذا نكون انتهينا من المنقار. نقص الخيط، إذا تبي زي ما قلت لك تحشي بيه تثبتيه بنفس الخيط، فلازم تطولي. آخر 2 هي ربطة العنق ربطة العنق والقبعة. نبدأ باللون الأسود، ندير 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. في الغرزة الثانية من النهاية، هذه الأولى، الثانية هندير غرزة حشو، وبعدين غرزة حشو في ال3 اللي بعدهم، 1 2 3. اللي بعدها هنديرو سليب ستيتش اللي هي منزلقة، وفي آخر وحدة هنديرو غرزة نصف عمود. وبكذا نكون انتهينا من من ربطة العنق. اللي بعدها هتكون القبعة، سلسلتين، 1 2. في السلسلة الأولى اللي هي اللي بدأنا بيها هنديرو 6 غرز حشو، 1 2 3 4 5 و6. نحط الماركر، نجهزه. اللي بعده هيكون غرزتين حشو في أول واحدة، 1 نحط الماركر، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و12. وبكذا نكون انتهينا من السطر الثاني. السطر الثالث هيكون هنشتغل في طبعا هنا لو تلاحظوا في هنا من قدام ومن الخلف، من قدام ومن الخلف، فنحن هنشتغل بس على الخلفي. اوكي، هنشتغل بس على الخلفي مش الأمامي، يعني هنسيب الأمامي ونشتغل على الخلفي. نشيل الماركر،
في هذا السطر هيكون غرز حشو في كل واحدة وننتهي بمنزلقة. واحد، حط الماركر، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، 11 و12. هذا يكون الشكل هكذا. السطر الرابع والخامس هيكونوا نستعمل الاثنين الجهتين مش بس الجهة الخلفية، وهيكون غرز حشو لآخر السطر. أنا هنجيبه في نهاية السطر الخامس. أنا كده انتهيت من السطر الخامس، زي ما قلت لكم غرز حشو في الكل. السطر اللي بعده اللي هو السادس هنشتغل بس على الغرزة الأمامية. المرة اللي فاتت اشتغلنا على الغرزة الخلفية، هذه المرة بس هنشتغل على الغرزة الأمامية. فاللي هنديره هو غرزتين حشو في كل واحدة. واحد، خلينا نحط الماركر، اثنين، اللي بعده واحد، اثنين، واحد، اثنين، وهكذا لآخر السطر. آخر غرزة اثنين، ننهي بمنزلقة ونقص الخيط. كده نكون انتهينا من القبعة. هنا أنا من العادة أخذ هذا الخيط ألفه على بعضه هنا في الثانية وأطلعه وأثبت، أضغط عليه بقوة بس علشان يعطيني شكل إيش، شكل ربطة العنق. ولكن إذا أنتي مش حابة تديريها فأنتي مش مطالبة، هو الباترون نفسه أنا ما غيرتش فيه شي، لكن ضفت هذا الشي يعني بس تلف الخيط. إذا أنتي حابة طبعا تلفي الخيط وتديريها بس علشان يبان شكل ربطة العنق من أعلى. تحطي الدبوسين هنا، تتأكدي إذا كان المقاس مقاس الأجنحة نفس بعض أو لا. أنا هنا تأكدت إن المقاس هو واحد. ثبت القبعة بدبوس، خيطتها من الجنب، ولما انتهيت أشيل الدبوس. نفس الشيء هنا، بس زي ما انتهيت المهم أنا ثبتها، أشيل الدبوس وأكمل باقي الخياطة أو التثبيت. كده نكون ثبتنا الأجنحة. اوكي، هنا بس نثبت الأنف ونثبت ربطة العنق. كده نكون انتهينا من ربطة العنق.
يفضل إن الوردة لازم تكون هنا. آخر شيء العيون. كذا نكون انتهينا من الرجل.